تخيل ان اغلى حاجة كتلعب بها هي اللي مريضه. نصير المزراوي، اللاعب اللي تحدى الموت بالمعنى الحرفي للكلمة باش يلبس هذا القميص. في عز التألق ديالو العالم تصدم بخبر غياب المزراوي، والسبب التهاب خطير في غشاء القلب. الاطباء خافوا عليه والجمهور حبس انفاسه. كانت لحظات كيسود فيها الظلام على المسيرة ديالو، ولكن نصير ماشي من النوع اللي كيستسلم. بالصبر والايمان والعزيمة والدعوات ديال المغاربة رجع للميدان. ماشي غير رجع، بل تقاتل في مراكز ماشي ديالو. لعب بالرجل اليسرى وهو ايمن، وضحى براحته باش تغطى ثغرات المنتخب. المزراوي هو داك الجندي الخفي اللي ما كيطلبش الشهرة، كيطلب فقط يشوف راية البلاد الفوق. هذه هي قصة لاعب كيعلمنا باللي الإرادة هي اللي كتحكم ماشي المرض. في نظرك واش المزراوي هو أكثر لاعب مظلوم إعلاميا في المنتخب؟ قولوا لنا كلمة في حق هذا المحارب.